انا ما في تمشي، اوعى. شو اوعى؟ امشي لقدام ولك. دقيقة شوي. طيب طيب بس دقيقة، امشي شوي. شو رايك؟ برافو برافو. مين هاد نو؟ انت مين؟ مين ها؟ انت مين؟ هلا تركتيني مشان تمشي معها؟ هلا انت تركتيني مشان تمشي معها؟ انا بعرفك شيء؟ بعد اذنك وقت الحريم تحكي الرجال بتقعد على جنب. هلا انت تركتيني مشان تحكي معها؟ انت مين؟ تحكي معي؟ بعرفك شيء؟ مين هاد نو؟ انت تحكي معي، انا ماشي معك، بتحكي معي تمام، انا ولي امر بتحكي معي، ماشي معي هي بالطريق تمام، بتحكي معي الي. في مجال وقت النسوان بتحكي الرجال توقف على جنب بعد اذنك. انت مرة؟ ما لك علاقة بعد اذنك. مين هاد نو؟ انت مرة مشان اورجي العالم ليه. هلا بس بدي خليني احكي. مشان ما امسح فيك الشارع. طيب في مجال شوي؟ مشان ما امسح. طيب بس في مجال شوي؟ يا اخي الشارع. هلا انت تركتيني مشان ها؟ ما بدي امسح الشارع فيك. تمام؟ في عالم بالشارع. هلا نكرتيني؟ ليش بعرفك اول شيء حتى انكرك؟ هلا عملتي حالك ما بتعرفيني نو؟ لا اكيد بعرفك. مين نور؟ مين نو؟ مين نور؟ شو قلت لك اسمها كمان؟ مين ها؟ يا حبيبي رفيقتي. لك شو انا مين؟ هربان شي مشفى مجانين وجاي لعندي هلا قاعد. انا هربان من مشفى مجانين؟ هلا حاب انت شي سيارة تتكسر عليك؟ ها؟ بعد اذنك حابب شي سيارة تتكسر لا تحكي معي بعد اذنك، عم بحكي معك. حابب شي سيارة تتكسر عليك؟ حبيبتي القديمة. انا اللي عم بحكي معك. هي حبيبتي القديمة بعد اذنك. انا لك يا حبيبي ما بدي مد ايدي عليك، ارحم اهلك دنيا صبح، ما بدي مد ايدي عليك. هلا انت تركتيني مشان هيك زلمة؟ ما بدي مد ايدي عليك، النظارة لسه ما شلحت، اذا شلحتها رح مد ايدي عليك. شو بصير يعني؟ رح مد ايدي عليك، رح مد ايدي عليك. عم تتمسخر يعني؟ لا ماني عم بتمسخر. خضرة كمان ما شاء الله. ما عجبتك الخضرة؟ هي اذا شلحتها شو بيصير هلا؟ لا انت حليو. مين هاد نو؟ انت حليو. هيك مين هاد نو؟ هيك مين ها؟ حبيبي ربع خطوة ما بقرب عليها تمام؟ مين؟ انت مين؟ انا مين؟ حبيبك القديم. هلا نكرتيني؟ ما في تمشي، اوعى. شو اوعى؟ ما في تمشي. مين ها؟ لك شو اوعى؟ شو اوعى؟ شو اوعى؟ شو وقابض حاله كمان. شو اوعى؟ شو مشان ما لبسك نظارة؟ تمام. طيب في مجال تمد ايدها؟ دقيقة شوي. طيب طيب بس دقيقة، امشي شوي. شو رايك؟ امشي شوي. بس دقيقة. بحكي معك انا. لا تخليني مد ايدي عليك، لا تخليني مد ايدي عليك، ما بدي مد ايدي عليك، دنيا صبح تمام؟ انت شو بتكلها؟ قدام العالم. انت شو بتكلها؟ بزغرك. طيب انت شو بتكلها؟ بزغرك، رفيقة انا. رفيقة؟ بزغرك قدام العالم. هيك بكل قلب بارد رفيقة؟ بزغرك. وانا شو وضعي؟ 60 سنة حب، شو وضعي انا؟ 60 60. شو اسمها طيب؟ شو اسمها؟ نور. مين نور؟ شو؟ نور. نور؟ ايه. انت حلمان بحدا اسمه نور؟ لا لا هي اسمها نور. يا حبيبي والله ليه؟ ما لها نور اساسا. لا بلا اسمها نور. ما في شيء، بس يعني تركتيني مشان هيك شخص؟ انت مين حتى اتركك اصلا؟ انا ما بعرفك. هلا عم تعملي حالك ما بتعرفيني؟ حبيبي روح. عم تهبلي علي يعني؟ روح بطريقك انت. خلص يلا روح. طيب يلا روح بطريقك. روح بطريقك. يلا روح. احمدوا ربكم ما عملت معكم شيء. على فكرة هي حركة ندالة، وهذا وسخ كتير. امشي لقدام ولك. لا تخاف لا تخاف. هدي هدي. طيب هدي. شو؟ هدي. مد ايدك لشوف، مد ايدك. طيب هدي. مد ايدك. مقلب مقلب والله مقلب، والله مقلب، حقكم علي والله مقلب. هدي. هدي ايديك. طيب ايديك. طيب هدي حقك علي. طيب بس دقيقة كلمة كلمة. طيب هدوا حقكم علي والله حقكم علي. تعرفني باسمها؟ عرفني باسمها. اسمي محمد. محمد حقكم علي كثير، حقكم علي، أنا عامل فيكم كاميرا خفية ومقلب رح يروحني، كان حقكم علي أمانة. أنا حاطط كاميرا هوني. وين؟ هوني. تمام. اعطيني باي للكاميرا. شو اسم المنصة؟ أروش، نازلين أروش على العالم شوي. عندكم مشكلة بالعرض؟ لا.